يا سونيا يا سونيا، على تدوينة هبطها بهذا برميل بخصوص القضية الفلسطينية. اعتذرت اليهود التوانسي وانت تهجمت على اليهود التوانسي واليهود التوانسي. يا سونيا يا سونيا، هو راه يحكي على القضية الفلسطينية، ايش مدخل اليهود التوانسي؟ فهمتش انا معناتها، فهمتش ايه. هو يحكي على اليهود الاسرائيليين، اليهود التوانسي ما حكاش عليهم. مش تدوين، انا قريتها وسمعتها وعاودت قريتها ما لقيتش فيها، ما حكاش. donc ثبتي من صحة معلوماتك يا سونيا، ثبتي من صحة معلوماتك. انت راكي محامية، انت راكي مرأة تفكري، انت راكي مرأة تعرفي ايش تقولي قبل، تعرفي ايش تخمي قبل ما تقولي. donc انا انت لازم تعتذر عن هذا البرميل على معناتها اتهامك بالباطل ليه، وعلى الاقاويل الكاذبة اللي تقولي فيها عليه. donc هذا برميل راهو ممثل، هذا برميل راهو استاذ، هذا برميل راهو قامة كبيرة من قامات تونس. donc لا انتو لا امثالك تنجموا معناتها لا تطيحوه، لا تنجموا تهاجموا عليه، لا تتهاكموا عليه، لا تكتبوا عليه. donc انت لازمك تعتذري من هذا برميلي، من هذا برميلي راهو بقيمة هذا برميلي، راهو معناتها عنده مكانة كبيرة في تونس. donc لا انت لا امثالك تنجموا تقزموه ولا تنجموا معناتها تطيحوا من قيمته. Deux، انا نحب نرد على التلميذ اللي قالت نور، اللي قالت راهم هذا برميلي، راهم هذا اعتدى علي. وين اعتدى عليك؟ وين اعتدى عليك؟ وين؟ ما اعتداش عليك يا بنتي، لا اعتدى عليك لا حتى شيء. هذا برميلي قالت التلميذة هذه تكذب، والتلميذة هذه قالت تتهم فيه بالباطل، والتلميذة هذه قالت تحب تدخلني الحبس. donc وانا باش نقاضيها التلميذة هذه كان ولا. donc قالت انت تكذب عليه، وانت هذاك استاذك، هذاك معناتها اللي قراك، وهذا برميلي يقدر تلامذته ويعتبرهم كيما اولاده بالضبط. انت تحبي تتهكمي، تحبي تخرج عليه اشاعات باش تشوهي له الصورة نتاعو. donc لا انت لا امثالك، لا انت لا سونيا الدهماني لا امثالكم تنجموا تشوهوا صوره هذا برميلي. هذا صورته ساطعه، هذا برميلي صورته كويسة، هذا برميلي صورته ما تنساش وما تتزلزلش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. ولا معاكم الاخرى زادك بن مامي. يا بن مامي يا بن مامي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.